لك على العسل، الحبه السوداء. اي نعم. اني يعني كنت يشهد الله أقعد الصبح، القحة اللي عندي، طبعا ورا التدخين، القحة ما تفارقني إلا ورا نص ساعة أو 3-4 ساعات. العفو، هي قحة ما بيها شغلة بلغم أو التهابات يعني بالصدر، لا والله لا، بس هي تحسس من ورا الدقاير. بس من بعد ما يعني استطعمت سبحان الله نعمة رب العالمين العسل هذا، طبعا مو هي بيومها، لا يعني بينت عندي ثالث يوم أو رابع يوم، كنت أخذ يعني خشوقة أكل أو خشوقة ونص، ونوبات ويا القمر يعجبني إنه شاي. والله العظيم يشهد علي يا ربي إنه اختفت عندي شيء اسمه قحة أو تحسس أو يعني حسيت نفسي غير شكل. حتى التنفس عندي يعني قبل لا أنام كنت أحس بصفير يعني بصدري أو انسداد بخشمي، بس لا الحمد لله يعني حسيت إنه حالتي غير حالة. الشغلة الثانية إنه عسل الصدر، إحنا كنا العسل جبلي اللي أخذته منك، اللي عسل الصدر جبلي، مو هو اسمه، او انتم ما اعرف شو يسموه، شي لونه ذهبي حلو. هي عسل الصدر جبلي صحيح. ايه يعني كارثة والله العظيم كارثة بكل المقاييس. يعني انا هسه انت تسجل؟ ايه انت قلت لي في تنقل الفائده للناس، فقلت لك نسجل، جاي نسجل. نعم. هسه تسجل ولا لا؟ ايه اقول لك من اجل ان ننقل الفائده للناس. نعم ننقل فائدة. اوكي، يعني الفائدة للناس، اوكي يعني الناس اجباري يعني يكون عندهم علم وفهم انه هذا الشيء مذكور بالقرآن، يعني انه مو انا اللي تستشهدون بشهادتي انه انا بزكي العسل، لا، رب العالمين ذكر بالقرآن يعني هو شفاء للناس. ما اعرف انه الحمد لله والشكر انا شفت به نتائج كاملة وحلوة، وشفت يعني صحة، وحتى نومتي انا بصراحة تغيرت. يعني كان عندي نوع من الأرق يعني وأفكار وتوديني وتجيبني، بس الله يشهد إنه يعني قبل النوم كنت آخذ هالنوعيتين من العسل هاي، والحمد لله والشكر. على فكرة إنه أنا عندي مرض سكري، وهالنوعيات هاي والله يعني يشهد علي يا ربي، إن شاء الله أكون صادق وياكم، ما أثرت على السكر مالتي. لا والله، ما شاء الله. لا والله ما أثرت نهائيا، لأنه كنت آخذ هالوجبات من العسل من الصبح لحد الليل. الحمد لله والشكر ما شفت تغير بالسكر مالتي. اللهم انه نوبات انه النفس تهوى بقلاوه، تهوى كذا كذا، فهالمكونات هاي لا تحتوي على
مصنعة وسكريات مركزة، لا والله كانت يعني أحس إن السكر يعلق عندي. وصلت إلى مرحلة إنه كنت إذا يعجبني شاي الصبح فأخلي ملعقة صغيرة، ملعقة شاي نقولها احنا بالعراقي خاشوية شاي، عسل، أي نوعية، وعادي يعني أمزجها شاي وأشرب الشاي، وشاي طيب يخبط. الحمد لله الله يشافيك. انت قصدك على عسل الحبه السوداء وعسل السدر الجبلي، هاي الفوائد شفتها انه استفاديت للقحة اللي كانت قوية وكانت عندك أرق وبعض مشاكل النوم مع مرض السكر كلها تحسنت وما كان اكو تأثير على السكر. لا اللي العفو اللي أنا يعني متعجب سبحان الله انه ما اثر على مرض السكري. انا كنت اتوقع انه يعني 3 وجبات من العسل هذا كنت اتوقع انه يصعد عند السكر، بس لا والله لا والله لا. وخصوصا انه سبحان الله يعني العسل اللي حبة السوداء له تأثير يعني مو طبيعي على اللي عنده تحسس او التهاب قصبات او كذا. يعني مع العلم واني ارجع واذكر لك انه انا مدخن. الحمد لله والشكر، يعني الحمد لله الحمد لله. تمام الله يشافيك الله يشافيك ابو عمر ويعطيك صحة وعافية. والحمد لله الشهادة نعتز بها انه عسل الحبة السوداء من عندنا وعسل السدر الجبلي جابوا نتائج طيبة وياك. الله يوفقك ويحفظك. السلام عليكم.